انا بقى عندي سؤال. لو كان الحكم اللي قال الكلمه دي للعيب مثلا بان هو هيهدده بالايقاف، طيب تخيل وهو بيتكلم وهو بيزق تريزيجيه، انا جاي لك في الحته دي عشان انا ما قلتش اصلا الحاجات اللي هو عملها صح برضو. ما انت هتكتب في تقريرك، ما انا بقول لك انت هتكتب في تقريرك اللي هو من حقك تعمله زي ما من حقه يكتب تقريره برضو. انا مش فاهم انت مش عايز هو يكتب تقريره ليه؟ مش شايف ده شايفه فساد في ايه؟ ما هو هيكتب تقريره. فنكمل الكلام. لو هو اللي هو بيزق تريزيجيه كده راح قايل له بقول لك ايه، شايف الوش ده انت مش هتشوفه تاني، بما معناه ان هو بيهدد تريزيجيه بالايقاف مدى الحياه عن لعب الكوره. هل انت رايك كان هيبقى زي الراي ده؟ تقول لي لا ثانيه واحده، ده لسه عامل مصيبه، فهو عامل مصيبه فانت رايح تاخد حقك ببلطجه؟ تقول لي انت قصدك على كابتن سيد عبد الحفيظ. انا ما بتكلمش على تحديدا موقف كابتن سيد عبد الحفيظ، انا بتكلم على تفكيرك انت. انت اللي هتيجي تقول لي ما هو انت كمان عايزه يبجح بعد اللي عمله. يا ابني احنا مش بنتخانق في قهوه بلدي في الشارع. اللي شاف فيكم ماتش برشلونه امبارح تقريبا كان في حاجات برضو لا تقل، يعني لو هنقولها كلام عن كوارث تحكيميه. ممكن تقول لي مين فيهم عمل ايه؟